المجنون الأكبر ماريو باسيل. Hello everybody, buonasera, bonsoir, ce soir, good evening. أهلا وسهلا فيكم جميعا الليلة، والليلة جنون. حضرتوا القعدة، حضرتوا الميزة، حضرتوا الكاس، لأنه الليلة بدنا ننسى كل همومنا اللي عم نعيشها، بدنا ننسى الحالة الأمنية، بدنا ننسى السياسة وقرفها، بدنا ننسى عجقة السير، بدنا ننسى الطوفانات، لأنه الليلة بدنا نسرح ونمرح ونلعب ونتسلى ونخوت مع ضيوفنا يلي هن أول ضيفة the hot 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 super sexy دومينيك حوراني. Hello. Oh yeah, look at that thing, all right. Woo. Our next guest is comedian من الوزن الثقيل إيلي مسعد. الوزن الثقيل. ايوه اولي اولي بابا. اما الضيف الثالث فهو الممثل وجيه صالح. Yeah man, yeah, alright. اما الضيفة الثالثة فهي the top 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 beauty ألين أحمد. And مين قال؟ قال حومي. Yeah. Woo. Yo قال yo. مين قال؟ أنا قال. And last but not least جوزيف عزوري. Yeah. قنبلة وانفجرت وطلع جوزيف. Alright. Hello, hello. أهلا أهلا أهلا. ليلة كتير قوية، عنا كتير جمال وإغراء، عنا سكس مع إيلي مسعد. Yeah, alright, yeah, baby, yeah. عنا مغنيين، عنا ممثلين، عنا مقدمين، عندكم مؤخرين. أنا قبل ما نكفي دردشات مع